مرحبا بكم اخواني اصدقائي عائلتي في انحاء الوطن العربي، اتمنى انكم جميعا صامدين امنين في بيوتكم ويملأكم الامل، لانه صدقوني حتحتاجوه عشان تقدروا تتابعوا المسلسل اللي جايبينه لكم اليوم. مسلسل قدم حلقات بقصص منفصلة، تقدر تسميها افلام قصيرة في مستقبل ديستوبي بائس. يا حبيبي كيف افلام قصيرة؟ كل حلقة مدتها اكثر من ساعة تقريبا. انا قلت قصيرة؟ ايوه قلت قصيرة. تعال اسوي لك بلاي باك وتذكر. دقيقة. يلا let's do it. Cameras rolling, sounds rolling and action. مرحبا بكم اخواني اصدقائي عائلتي في انحاء الوطن العربي، اتمنى انكم جميعا صامدين امنين في بيوتكم ويملأكم الامل، لانه صدقوني حتحتاجوه عشان تقدروا تتابعوا المسلسل اللي جايبين لكم اليوم. مسلسل قدم حلقات بقصص منفصلة، تقدر تسميها افلام قصيرة في مستقبل فعلا. يلا نعيد، ليتس جو. سلسلة حلقات الخيال العلمي اللي قدمت قصص منفصلة في أزمنة مختلفة في مستقبل أسود باسم المرآة السوداء، ويقصد بالمرآة السوداء شاشات جوالاتنا، لابتوباتنا وتلفزيوناتنا اللي نشوف انعكاسنا الأسود المظلم فيها وهي مقفلة. 22 قصة مختلفة تتصادم فيها التكنولوجيا مع غرائزنا كبشر وأسوأ ما فينا، ونشوف سيناريوهات مختلفة لكيف ممكن الشاشات والاختراعات اللي صنعناها عشان نخدم البشرية كيف ممكن نستعملها عشان ندمر البشرية. Everyone will see it. The world will see it. Oh God, I can't watch this. نزل الموسم الأول لبلاك ميرور في 2011 والثاني في 2013 على القناة البريطانية الرابعة بإنتاج البي بي سي اللي عطونا أفضل حلقاته، ومن بعدها استلمته نتفليكس وعطونا الموسم الثالث والرابع والخامس. لكن خلونا نرجع لبدايات المسلسل ونعرف مين هو الرجل الأول خلفه، المبدع، الكرييتر. I would describe Black Mirror as a box of dark chocolates. You never know quite what you're going to get, but you know it's going to be dark chocolate. المقدم التلفزيوني البريطاني تشارلي بروكر، واللي معروف بسخريته ونقده اللاذع في كل البرامج التلفزيونية والمسلسلات الكوميدية اللي كتبها، لكن جاء طلع كل السوداوية اللي في راسه علينا في بلاك ميرور. ورغم تفاوت جودات الحلقات، كل حلقات بلاك ميرور تستاهل وقتك، ما في حلقة سيئة، في افريج وفي ممتاز. لكن عشان اثبت لك هذا الشيء ما ينفع اقعد كذا اهذي في الهواء، لازم اجاوب على السؤال الكوني. تخيل معايا عدستين في عينك قادرة انها تسجل كل ما ترى على مدار يومك بالصوت والصورة، وبعدين تعطيك اكسس لهذه الذكريات بضغطة زر. Because memory is for living. تخيل يموت شخص عزيز عليك، لكن في ذكاء اصطناعي قادر انه هو يحاكي ردات فعله وافكاره وكلامه وصوته ويتثبت على روبوت يشبهه ويجي يعيش معاه. تخيل انه البشر زيهم زي المطاعم والكافيات، يكون عندهم نظام تقييم وريتنج وتقدر من خلاله تكتشف مين فيهم الصالح ومين فيهم السيء. 2 stars. Wasn't a meaningful encounter. تميز بلاك ميرور بعرضه لاختراعات مستقبلية رهيبة، كل الحلقات مليانة شاشات و AI ذكاء اصطناعي و VR، وأغلبها تقنيات ممكن ما وصلنا لها في حاضرنا، لكن قوته الحقيقية أشوفها تجي من القصص الإنسانية وتطور شخصياتها الجيد والنهايات التويستية المحبوكة. المسلسل بمواسمه الخمسة بمجموع 22 حلقة متوفر الآن كامل على نتفليكس، تقدر تروح تشوفه. الحلقات جوداتها متفاوتة لأنها تم صنعها من قبل فرق إنتاج مختلفة وبممثلين مختلفين، بعضهم معروفين رائعين زي جون هام الرهيب اللي جانا في حلقة وايت كريسماس، وجو كول AKA جون شيلبي، وبريس دالاس هاورد، وأندرو سكوت AKA موريارتي، وغيرهم. This means fun. Or it should.
وبما انه ال 22 حلقة منفصلة يعني ما تحتاج انك تشوف المسلسل من بدايته من الموسم الاول رغم انه هذه الطريقة المثلى، خلينا الان نشاركك بعض الحلقات المفضلة لنا احنا في مسلسل بلاك ميرور. The Entire History of You، الحلقة الثالثة من الموسم الاول واللي فيها عدسات حفظ الذكريات اللي قلت لك عنها، مكتوبة جدا صح هذه الحلقة، وهي اللي لما وصلت لها وانا اتابع المسلسل قلت وقف، المسلسل هذا فعلا مختلف ويستاهل وقفة احترام. وايت كريسمس، الحلقة الرابعة من الموسم الثاني وتقريبا حلقتي المفضلة في المسلسل، 3 قصص كلها رهيبة تتقاطع مع بعض في الكريسمس، مكتوبة الحلقة الصح وأداء رائع من جون هام وباقي الكاست، ونهاية تويستية حتفجر مخك. نوز دايف، الحلقة الأولى من الموسم الثالث، هذه الحلقة يا إخوان وأنا أشوفها في لحظات كنت أبعد عيني من الشاشة بشعوري بالتقزز والشفقة على البشرية وعلى الشخصية الرئيسية بشكل خاص اللي أدتها بريس دالاس هاورد صح. وأخيرا USS كاليستر من الموسم الرابع، الحلقة اللي عيشتنا عوالم مسلسلات الفضاء التلفزيونية الرهيبة ببرودكشن ديزاين خرافي وأسلوب سرد ممتع ونهاية جيدة. حصدت USS كاليستر جوائز بافتا وإيمي كثير للمسلسل، بالإضافة لبلاك ميوزيوم، شت أب أند دانس وبلاي تيست. من الآخر ريحني وروح شوف كل حلقات المسلسل، صدقني ما في ولا حلقة حتندم على مشاهدتها. وبالمناسبة في أيضا حلقة تفاعلية منفصلة عن المسلسل موجودة على نتفليكس بعنوان بلاك ميرور بندر سناتش، هذه الحلقة تقدر أنت داخلها تتحكم بقرارات الشخصية الرئيسية، أشوفها أقرب للعبة من كونها دراما لكنها ما زالت تستحق التجربة. Everything happens for a reason. ختاما أعزائي، ما أتوقع أنه بلاك ميرور أبدا قال أنه التكنولوجيا سيئة، أعتقد أن الرسالة الأكبر هنا هو كيف البشر ممكن يكونوا سيئين إذا اقتدروا، والتكنولوجيا بس أعطتهم هذه القدرة. إذا أعجبك بلاك ميرور وتبغى تشوف مسلسلات ثانية من نفس الجو والجانرا، أنصحك ما تفوت ذا تويلايت زون الكلاسيك الرهيب اللي ألهم بلاك ميرور ومسلسلات خيال علمي كثير غيره، وأيضا إلكتريك دريمز الموجود على أمازون، موسم واحد بمجموع حلقات يمكن 7 أو 8 كلها أيضا تستحق المشاهدة. Travel more. Share more. Smile more. Find more. Consume more. Think more. قل لي إيش حلقة بلاك ميرور المفضلة عندك تحت في التعليقات، بالإضافة لأي مسلسل تبغانا نقول لك ليش لازم تتابعه في الشهور القادمة، ودائما كون في المر. شير لايك سبسكرايب يا عمي. يا رجل عوافي حفظه خلاص قلنا له. لا ما حفظه، قولها عشان يفهم. مشي يا زلمة مشي. يا ابني خليك رجال والزم مكانك وقول اللي قلت لك عليه. رجال والزم مكانك، ايش ما انت شايف رجال قدامك؟ تهديد هذا ها؟ ايوه تهديد. ايوه تهديد، يا والله ماني قايل، يمين عبطا وعنادا فيك ماني قايل ولا فاتح فمي يا ابلع بلوك. لايك وشير اذا عجبك الفيديو، سبسكرايب يخلي تواصلنا اسهل، ودائما كون فيلم. You can blame me. Try to shame me. And still I can't.